على بيكم مقطع جديد من المحمية. طبعا اليوم ما عندي شيء، فراح انظف الأرضية ومالت الخانات. وتابعوا المقطع، لا تنسون اللايك والمتابعة. كملت التنظيف مالت الأرضية، وهاي الخانات اللي نظفتها، هاي مالت الحمام ومالت طيور الحب ومالت الكوكتيل. هم الدجاج جبتلهن لهانة وخس وثومت الهن وقدمت الهن. اهم شيء بالصيف المبردة تخلونها مشتغلة عليهن. هسه انا عندي هاي مبردة وهم جاي تكفي الماي كل يوم جاي بدله. اهم شيء تهتمون بالتغذية وخضروات كل يومين او كل ثلاث احسن الهن. واحتمال هذا الزوج مالت الكوكتيلات راح اخليه بخانة وداخل البيت على مود احصل عنده استنتاج. بالبيت الجو شوي عندي زين، والمشروبيات هم طلعتها ونظفتها. اهم شيء هاي المشروبيات مال طيور الحب والكوكتيل راح اغسلهن واقدمهن. صدق انا